السلام عليكم جميعا. اللغة منذ آلاف السنين وهي تشكل طريقة فهم الإنسان للعالم. اليوم في أكثر من 400 مليون متحدث باللغة العربية، بس أقل من 1% من المحتوى العلمي الموجود هو بالعربي. ليش؟ شيء وايد غريب. طيب خلونا ناخذ رحلة إلى بغداد القرن الثامن في عهد الإسلامي الذهبي. وقتها كان في شيء اسمه بيت الحكمة، مركز يتم ترجمة النصوص العلمية من اليونانية والفارسية، وحتى كان يتم تدوين فيها نصوص أصلية عربية من علماء عرب، وبعد تطوير مفاهيم علمية جديدة. مثلا عندنا ابن الهيثم، الأب الروحي لعلم البصريات، غير نظرتنا وفهمنا للضوء اللي نشوفه. عندنا مثلا الرازي وابن سينا، مخطوطاتهم الطبية ساهمت بتطوير مجال الطب عند الأوروبيين وقتها. عندنا الخوارزمي بالرياضيات ومجال الجبر. فوقتها اللغة العربية كانت هي لغة العلوم. أي حد يبغى يتعلم أكثر بأي مجال علمي يتعلم اللغة العربية. شراتنا اليوم عشان نسوي نفس الشيء لازم نتعلم لغة ثانية، وهي اللغة الإنجليزية. فجأة ولسبب ما صارت اللغة الإنجليزية هي اللغة العلمية العالمية، في وقت كانت اللغة العربية هي عندها هذه الوظيفة. فالسؤال هو شو صار؟ ليش فجأة فقدنا اللغة العربية في هذا المجال؟ وين العربية اليوم؟ هل ال 12 مليون كلمة الموجودة بالعربي صارت غير كافية عشان نعبر فيها عن مواضيع علمية؟ طيب، في واحدة من الفيديوهات اللي سويتها كنت أسولف عن موت النجوم. الإنسان عندها دورة حياة، ولادة وموت. فالفيديو كان عن هذا الموضوع. فالتعليق اللي وصلني من شخص بكل بساطة سألني: طيب أنا إيش دخلني؟ ليش أبى أسمع هالموضوع؟ إيش دخلني بموت نجم بعيد عني بملايين الكيلومترات؟ شو استفدت؟ وشو يربطني بالموضوع أصلاً؟ طيب، في بروتين وايد صغير بجسمنا كلنا اسمه هيموغلوبين. هالبروتين يوجد بالخلايا الحمراء للدم. مهمته الأساسية أن ينقل الأكسجين اللي نتنفسه من الهواء من الرئة إلى خلايا الجسم كلها عشان تسوي وظيفتها الصحيحة. طيب، العنصر الأساسي بهذا البروتين هو الحديد. أتوقع أن معظمنا يعرف على الأقل شخص واحد عنده فقر دم. فقر الدم هو نقص في الخلايا السليمة، خلايا الدم الحمراء السليمة، الشيء اللي يخلي أنه الجسم يصير غير قادر على امتصاص الأكسجين بطريقة كافية، فيصير في دوخان، يدوخ، يطيح، يتعب وايد. بعد في بروتين ثاني مسؤول عن الشيء اللي أنا الحين سويته. السبب ليش أقدر أرفع إيدي الحين لأن في بروتين اسمه مايوغلوبين، هو اللي يخزن الأكسجين بعضلات ذراعي ويخليني أقدر أسوي هذه الحركة. بعد العنصر الرئيسي فيه هو الحديد. فبدون الحديد الإنسان ما يقدر يعيش، لأنه ما يقدر يكون عنده امتصاص سليم للأكسجين. كل ذرة حديد موجودة بجسمك تخليك تسوي كل هالوظائف، منها النظر إلي الحين، منها الجلوس، منها يمكن تحريك الابتسامة بوجهكم. عمرها أكبر منكم بأقل شيء 4 مليار سنة، حتى أكبر من عمر الأرض نفسها. شو مصدر هالحديد؟ أكبر مصدر حديد أو أكبر مصدر إنتاج حديد بالكون كله هو النجوم المتفجرة، النجوم الميتة أو السوبر نوفا. فرداً على سؤال الأستاذ اللي قال لي إيش دخلني،
موت النجوم عنده رابط مباشر أو ارتباط مباشر بكونك أنت إنسان حي ترزق على كوكب الأرض اليوم. طيب يا إيمان، خلاص هذه ضبطت وياك، لقيتي لنا الرابط. شو بخصوص المواضيع الثانية؟ ليش أبغى أسمع مواضيع مختلفة علمية منك؟ شو الشيء اللي بيخليني أوقف عند واحد من فيديوهاتك وأسمع السالفة كلها من الأول للأخير؟ أنا مو بطالب علوم، ولا لي مهندس، ولا لي مختص في الموضوع، ولا لي مهتم أصلاً. ليش لازم أهتم؟ الإنسان بطبيعته سبحان الله ما يقدر يعيش بعالم ما يقدر يفهمه. عدم فهم شيء بالنسبة للإنسان يترجم إلى خوف من المجهول. والإنسان يوم يجهل شيء ويخاف منه يصير يلاقي أي طريقة عشان يدور على أجوبة لأسئلتها. فمثلا عند المصريين القدامى الفراعنة كان عندهم مشكلة ويا الشمس. مشكلتهم كانت كالتالي: من وين تطلع الشمس؟ وين تسير بالليل يوم تغرب؟ فالجواب الوحيد اللي لقوه بعد مناقشات بين بعضهم هو أن في إله شمس اسمه را يبتلع الشمس بالليل وياخذ الشمس هذه ياخذها في جولة إلى عالم الأموات، تحت يشمسهم شوي، يعطيهم شوي فيتامين دي، بعدين يرد يطلع لنا إياها بالصبح كرما منه، رحمة منه على البشر. بعدين اكتشفنا أن لا، الشروق وغروب الشمس عنده رابط ويا دوران الأرض حول نفسه وعلى الشمس. خلاص هني وصلنا للجواب الصحيح أو الصريح اللي نعتبره اليوم جواب علمي مثبت. الأولى خرافة، والثانية اللي توصلنا له هو علم. شو الرابط بين الاثنين؟ تقولون أن خرافة ما عندها أي معنى، يعني خرافة نخترعها وخلاص، وثانية اشتغلنا عليها واجتهدنا عليها، ففي وايد فرق. بس بالواقع لا فرق بينهما. السبب اللي خلى الشخص أو الحضارات تخترع خرافات أو ميثولوجيات هو نفس السبب اللي خلى الإنسان يكون عالم للعلم اللي عنده اليوم. هي كلها تختصر في محاولة الإنسان لفهم العالم اللي عايش فيه. بس يوم تكون هالمحاولة مبنية على أدوات غير ثابتة، غير صحيحة، متزعزعة، ما عندها أي رابط بالواقع، تطلع لنا الخرافات. بس يوم الإنسان يحاول يفهم العالم اللي عايش فيه بأدوات سليمة مثبتة مرارا وتكرارا، يطلع لنا بالعلوم. العلوم ما هي إلا محاولة الإنسان للإجابة على الأسئلة اللي كان يطرحها منذ أن وجد على الأرض. فمرات هالأداة تكون مقتصرة في شيء واحد اللي هي اللغة. فشو يصير يوم الأداة هذه نفسها تكون هي العائق للإنسان عشان يفهم العالم؟ اليوم في 100 مليون شخص عربي مستخدم للسوشيال ميديا. من المصاعب اللي واجهتها بداية في صناعتي للمحتوى العلمي على السوشيال ميديا هو اللغة العربية. مع أني أنا متحدثة اليوم باللغة العربية إلى أنني ما أتقنها بشكل جيد، وأنا لا أفتخر بقولي هذا، بالعكس، لأن للأسف الشديد حياتي كلها درست بلغتين فقط، بالفرنسي وبالإنجليزي. فيوم أخذت قرار أني أعبي هالفراغ الموجود، لأن ما شفت أن في حد عربي يتحدث باللغة العربية مختص في نقل معلومات علمية للجمهور، أنا قررت أبى أعبي الفراغ هذا. فيوم أخذت هالقرار كان وايد صعب علي، لأن ما لقيت في مصادر ثابتة. أبى أدور على كل المعلومات اللي أنا خزنتها بمخي باللغة الإنجليزية وأدرس عنها بالعربي عشان أخذ الشيء اللي يسميه المصطلحات التقنية technical words، بس ما لقيت. فاضطريت دايماً بنص فيديوهاتي مرات أوقف عشان أترجم شو يعني singularity، هي التفرد باللغة العربية. بس انصدمت
يوم لقيت ان الناس ما تعرف شو التفرد، ناس ما تسولف باللغه الانجليزيه اصلا، تعرف شو السنجولاريتي بس ما تعرف شو التفرد. فهل المشكله فيني انا او المشكله في نقص ثاني انا ما اعرف شو هو؟ المشكله واضحه، نقص تواجد المصادر العلميه باللغه الانجليزيه. وايد ناس يطلبون مني اني اقترح عليهم كتب عربيه لانهم ما يسولفون باللغه الانجليزيه، تتكلم عن مواضيع فيزيائيه، مواضيع عن الفلك، عن الكيمياء. وللاسف كل مره الاقي نفسي اطرح عليهم اقتراحات كتب عربيه مترجمه من الانجليزيه. نادر ما الاقي كتب عربيه علميه كاتبها ومدونها عربي بنى كتابته كله على ابحاثه، نادر. فكان عندي وايد تحدي كبير، ولليوم بعد هالتحدي موجود. بس رغم كل هالتحديات رسالتي كانت واضحة من يوم بديت إلى يومي هذا: في غياب المصدر كون أنت المصدر. لازم حد يسويها، دائما في أول مرة لكل شيء. فاخترت أنا أكون المصدر، اخترت أنا أكون الشخص اللي يشعل فتيل الشاب العربي للعلوم. لأن يمكن من الأفكار الدارجة هو أن الشاب العربي أصلاً مو يهتم للسخافات على السوشيال ميديا. بس هذا الشيء غير صحيح، لأن لو كان فعلاً الموضوع شيء ما كنت قدرت أوصل لأكثر من 20 مليون شخص عبر محتواي. ففي تعطش وايد كبير من الشاب العربي لهذه المواضيع. أنا متأكدة أن كل واحد قاعد هني عنده ولو أقل شيء معلومة واحدة يقدر يعلمني إياها ويعلمها للشخص اللي حده. فرسالتي لكم يا الناس اللي تتحدثوا باللغة العربية: في غياب المصدر كونوا أنتم المصدر. لو ترابطنا ويا بعض وشكلنا فريق عربي ننتج محتوى تعليمي للعالم، بنرد اللغة العربية لمرتبتها الأولى، مرتبتها الصحيحة. لغة تعبر عن العلوم، لغة فهم، ولغة تعبير عن العالم. ويومكم سعيد.